يعطيك العافية. هلا فيكم. شو بتبيع حضرتك؟ كعك بجبنه. مين الشباب، ولادك؟ ولادي. الله يحمي لك اياهم. الكعكه طيبة عندك؟ والله عم ياكلوها، الحمد لله رب العالمين. شو عرفك انه انت الكعكه طيبة عند بيك؟ باكل منها كل نهار، بتروق منها كل نهار. طيب هات لننزل نجرب، هات لنشوف. يعني انت كل يوم بتتروق منها؟ ايه بتروق كل نهار منها. ليه؟ انت شو اسمك؟ قاسم. وانت؟ اسماعيل. okay، ما بيأثر، عنده توحد. Okay، الله يشفيه يا رب. شو بتبيع، كعكه طرابلسيه؟ فينا نعلق هيدي العربية بالسيارة معنا ونطلعها معنا على البيت وناكل فوق ونعمل قعدة؟ والله نحن عم نشتغل ونرزق، نترزق الله. بقول له للبابا انه طلعوا معي على البيت لدوق مرتي وبنشتري كل الكعكات اللي معكم. كم كعكه معك؟ 15. انت بتعرف تعمل الكعكه؟ بعد. اعمل لي وحده لنشوف. قاسم تعال شوي. اذا بتطلع الكعكه طيبة بدي اخذ كل الكعك اللي معكم ونضيف كل العالم على الطريق. يلا. خضرة ولا بعادية؟ وحده بخضرة. خليني اترك، لا اتركه هو يعملها. بابا كل نهار بعمل كعك، ما تقلي. انت بتراقب بيك كيف يعمل، بتعمل مثله. ها؟ اشتري انا؟ لا لك انت؟ لا لا عمو لا. اتركه خلص ما بيأس. شو بتحط بقلبك؟ جبنه عكاوي وبيكون وبندوره وفليفله وسماق. قد ايه حق هيدي الكعكه عندك؟ 80. 80000، رخيصة. قاسم بيساعدك يعني، تعلم المصلحة. برافو عليك. وليك لو ما مريض كان هلا متعلم، ليك لو ما معه التوحد. طيب هذا المرض التوحد ما عنده علاج؟ محسنة خلتني عالم. شو محسنة؟ محسنة. خي ما في جمعيات هون بتعتني بالاطفال؟ زلمة عنده مرض توحد، تعال هون لك، وقف اكل حوش بقى تعطيه انت، يمكن تاريخه مش منيح، خلي يتواصلوا معك يعني اي جمعيات. الجمعيات عم نروح عليهم، ما حدا عم يستقبلنا. انا بدي اياك تطلع رجال وقبضاي، okay؟ توقف حد بيك. وهذا خيك انت لازم تدعمه، ممنوع بقى تاكل من الحلو من هونيك، ما بيسوى بقى، ماشي؟ كم وحدة يبيع بالنهار؟ حوالي 100. عم نحكي بالوحدة 80 8 مليون تقريبا، حوالي 100 دولار يوميا. شيل منهم حق بضاعة. تقريبا 30% منهم حق بضاعة، يعني بس بفضل معك مصاري تقدر تعالج ابنك. الحكيم قد ايه بده؟ اذا يوميا حطيت 50 دولار ربح، يعني عندك 1500 دولار بالشهر. عندي اجار بيت وعندي مصروف كمان. اليوم هذا الصبي تاخده على الحكيم يتعالج. اجار بيتي انا 200 دولار. ما بدك تتركه، علاجه بشكل يومي بيكون؟ ما فيك كل نهار بدك تمشي مسافات لحتى تاخده على الدكتور تبعه. والله طيبة، تعال ندوق لحمة. يعطيك العافية. الله يعافيك. دوق لي هالكعكة أول شيء. Okay اكيد. طيبة كثير. طيبة أكيد؟ اكيد. صحتك. هذا الزلمة. كيفك منيح؟ كيفك انت؟ شو أخبارك؟ شو اسمك؟ زين. زين، تعال معي. هات لندوق يا رجل. تعال قاسم خليك معي لنشوف شو رأيه زين فيها، زين دوقك. شو؟ طيبة؟ بيستاهل انه العالم شو؟ كيكة. شو كيكة؟ بسكوت، خلص ما في بسكوت، اكلت كثير بسكوت اليوم. انا ما بدي اياك تعمل 15 وحده ولا تضيفهم لحدا. الله الله يخليك. Okay، وعمول معروف، جرب انت اعمل له اول جلسه، يمكن هيدي المبلغ كثير صغير. 13 سنة انا عم اعمل له جلسه بس وما تعالج. هذا هو صار عمره هلا تعالج انه معي بالطريق ما بالجلسات. ولك مشاهده، وين رايح؟ تعال تعال، وين رايح؟ شو كيفك منيح؟ شو وضعه هذا؟ وهذا شو هذا؟ حمص. من وين حضرتك؟ حمص. من حمص، على راسي والله. طيب دوقنا وحده بواحد يلا. كيكة. ما بقى في بسكوت، صرت اكل اليوم كثير بسكوت، طعميه فول وحمص. اذا بدك شيلها لهيدي على جنب لهونيك مشان السيارات. شيل. قرب على العربي، قرب. شيلها، ايه شيلها. صحن الحمص قد ايه حقه؟ هذا الفول 100. شو شكلك بيعهم اليوم كلهم مسترزق. الحمد لله رب العالمين. يا عمي والله في شغل هون بالمنطقة الحمد لله. وكم صحن بتبيع بالنهار؟ حسب الرزق. كل كيلو فول كم صحن بيعمل؟ شي 8. والترموز كمان نفس الشيء. لا شو صحنها كبير، هلا تشوفيني هون صحن عبي لنشوف. هلا بتحط؟ ها؟ لا ولو كثير منه كثير ولا انا قدام الكاميرا؟ اشتريت منه هيك حط لي. ابو الملاهي، بدي اياك عشان تعملوا الدعاية. يلا جاي لعنده. هو فوليته بجيبه من سوريا، اطيب فولات يعني. فول السوري طيب؟ ايه بجيبه من سوريا، كل نهار بوصية بتوصل. كيكة. خذ روح. ما بدي. كيكة. فينا صحن ترمز. اسماعيل. شو اكلت اربعة؟ انا هلا ما بيسوى، ما بيسوى، بيمرض. هلا الساعة قد الساعة هلا يا اخواتي؟ الساعة 2. يعني هذا الشغل قصدي العالم بالمساويات بتاكل منه وبتاكله، ولا هون بيتروقوا فول وهذا. الصبح بينباع فول وترمس؟ ايه. كثير طيب صراحة. قد ايه بدك منه؟ صحن 100 صح؟ اخذت اثنين انا 200,000. مزبوط هيك معلم؟ الله يعوض عليك. سلم دير. يلا شكرا. اللي بيضايقني بشغله هون انه قادر الواحد يعمل 100 دولار لجيبته، وقادر يعمل 3000 دولار بالشهر، يعمل شغله بسيطة مثل هيدي ويبيع العالم، ولكن العزم منه موجود، وهذا الشيء بيضايقني كثير. يلا يعطيكم الف عافية وبرافو عليكم. دكتور فود ما احلاه، الله يعطيه العافية يا رب.